تصريحات غاضبة من إدارة إنبي بشأن مصير أحمد عيد. مصادر من داخل نادي إنبي علقت على موقف اللاعب أحمد عيد الظهيري الأيمن، والذي كان معارا من نادي الزمالك إلى النادي البترولي خلال الموسم الماضي في صفقة انتقال اللاعب مصطفى شلبي. الجدير بالذكر أن إدارة إنبي كانت بتطالب باللاعب وتتحدث عن تفعيل بند شراء اللاعب في عقد الإعارة من الزمالك. المصدر المسؤول من داخل نادي إنبي أكد أن إدارة إنبي بتشعر بالاستياء الشديد من تجاهل إدارة الزمالك والتواصل معهم والرد على الاستفسارات بشأن موقف ومصير أحمد عيد خلال الموسم الجديد. واستكمل المصدر في تصريحاته أنه من المؤكد أن رغبة اللاعب سوف تكون حاسمة ومهمة في هذا الأمر، ولكن أولا يجب الحديث من جانب إدارة الزمالك لإنهاء الأمر مع إدارة إنبي. يذكر أن نادي الزمالك قرر استعادة اللاعب للتواجد في الجبهة اليمنى خلال الموسم الجديد، وأن أحمد عيد بيرغب في العودة من جديد إلى الزمالك خلال الموسم القادم.